بسم الله الرحمن. بقلب الجامعة. إيه. يوجد قتيل، يوجد قتيل شهيد، يوجد شهيد. هي طرف بوطه هون. بسم الله، الله أكبر. بقلب الجامع. بقلب الجامع. ليكو هي طرف بنطرون بيجامته. ما عم يقدروا نجيبوا. لاحظوا القنابل المتشظية، لاحظوا الحديد، الحديد المتشظي من القنابل. خفي زوم. قنابل متشظية عم يضربوها على المدنيين. استشهد أحد شباب المصلين في المسجد بقلب الجامع. جامع الشيخ كامل. شيخ كامل حمص بستان ديوان. لاحظوا باب المسجد كيف أطلق عليه النار من قبل الشبيحة والأمن. هذا باب المسجد، بيت من بيوت الله، يقتلون المصلين. هربوا هربوا هربوا، رجعوا يلا.